السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أشرف شلبي من A to Z، والحلقة 22 من الفيجوال بيزك ابليكيشن. في هذه الحلقة إن شاء الله سنتعرف على for each، وسنتحدث عن التعامل مع النصوص. فهيا بنا. نستخدم for each عندما أريد أن أقوم بتنفيذ شيء معين على مجموعة من الأوبجكتس كلها مثل بعضها البعض. كيف؟ على سبيل المثال، أنا أريد مثلا أن أقوم بعمل شيء معين على جميع أوراق العمل داخل ملف الإكسل، فبدلا من أن أذكرها واحدة أو أستخدم for next، أستطيع أن أستخدم for each، كأنني أقول for each ورقة العمل داخل الملف قم بعمل كذا. سوف أشرحها بتفصيل. على سبيل المثال، dim range rng متغير as range، عرفت range rng بأنه نطاق. وdim sh عرفت كلمة sh as worksheet ورقة عمل، عرفت ال sh كأنها ورقة عمل، وعرفت ال rng كأنها نطاق. ثم جئت هنا وقلت الآتي: for each، لكل range، لكل نطاق إن في أوراق العمل worksheets CRR، وممكن أن تكون worksheets كما قلنا سابقا. أستطيع أن أستخدم الأسلوبين. لكل نطاق داخل ورقة العمل CRR افتح نقطة رينج، افتح قوس من ال A3 إلى ال A3 end Excel down، يعني في كل خلية، لكل خلية داخل ورقة العمل CRR من أول هنا حتى هنا، ماذا؟ range.interior.color، غير اللون للبينك. next range سيقوم بتكرار هذا الفعل على كل الخلايا الموجودة في هذا النطاق. لنرى F8. لاحظ قام بجعل كل المجموعة بنفس اللون. على سبيل المثال for each sh، يبقى لكل sh عبارة عن ايه؟ عن ورقة عمل. لكل ورقة عمل ان في الورك شيتس، في اوراق العمل، sh protect، احمي ورقة العمل. سوف نقوم بتنفيذ بالاف 8 وخرج. انظروا الآن، لن نستطيع كتابة أي شيء في أي ورقة عمل لأنه قام حماية جميع أوراق العمل. نفس الشيء for each sh in worksheets sh.unprotect، أي فك الحماية. بالطبع أنا كان من الممكن أن أضع علامات تنصيص وأضع الباسورد، ولكني جعلتها هكذا للسهولة. سوف أقوم بتنفيذ هذا الكود لفك الحماية. sub only، نفذ. نرى الآن استطعت أكتب أي شيء أو أدخل أي بيانات لأن الحماية تم فكها. للتعامل مع النصوص هناك الكثير من الطرق والأساليب. لنأخذ هذا الكود. ابتداء وضعنا option explicit، إذا جميع المتغيرات سيتم تعريفها. dim h1 as string، dim h2 $sign، b $sign، c $sign، نفس الطريقة. إذا لو وضعت المتغير، اسم المتغير بعدها $sign، كأنك قلت dim h2 as string، dim b as string، dim c as string. إذا هذه طريقة أخرى لتعريف المتغيرات، بوضع علامة بعد المتغير. علامة $، تدل على أنه string.
نلاحظ ملاحظة أننا قمنا بتعريف هذه المتغيرات قبل كتابة الأكواد، وبالتالي ستكون ال H2 معرفة داخل جميع السبروتينز أو جميع الأكواد الموجودة في هذا الموديول دون الداعي لتكرار تعريفها. إذا عرفنا ال H1 ال H2 وال B وال C كشيء عام. نأتي لهذا الكود sub A1 dim H3 as string. إذا هنا قمت بتعريف المتغير H3 كمتغير حرفي، ولكني قمت بعمل شيء آخر. نجمع 6 في 6 معناها أن هذا المتغير لن يسمح بأكثر من 6 خانات. H1 المتغير H1 المعرف في الأعلى يساوي هيلو مستر سامي هاو ار يو. H2 تساوي H1، H3 تساوي H1. إذا جميع المتغيرات ستكون بنفس القيمة. مسج بوكس اظهر في رسالة ال H2 واظهر في رسالة ال H3. ثم هنا قلنا أن المتغير B تساوي my name is فراغ. المتغير C يساوي أشرف شلبي. H2 المتغير H2 ستتحول قيمته إلى B زائد C، وممكن أن أكتبها B and C. إذا استخدام الزائد أو الأند هو نفس الأسلوب. مسج بوكس H2 اظهر ال H2. مسج بوكس B اظهر قيمة ال B and و VB تاب. ال VB تاب هو كلمة في الفيجوال بيزك معناها كأنك ضغطت على مفتاح التاب في لوحة المفاتيح. إذا اترك مسافة كبيرة. and C ثم وقيمة السي. لنرى بالإف 8. إف 8 ولاحظ معي هنا في شاشة اللوكال على مستوى الموديول لو فتحته ستجد أن هناك متغير قيمته B يحتوي على my name is. لاحظ أن في شاشة اللوكالز أعطاك جميع قيم المتغيرات التي عندك. البي على مستوى الموديول قيمته my name is. C قيمته أشرف شلبي. H1 هيلو مستر كذا. H2 my name is كذا. H3 6 خانات فقط. ننفذ F8 H1 H2 H3 أخذت قيمة. لاحظ أن ال H3 الآن أخذت قيمة. قيمة ال H3 هيلو HELOO 6 أحرف والمسافة 6 أحرف فقط. مسج بوكس بالفعل أظهر ال H2 كاملة كامل النص. أوكي. ال H3 أظهر فقط هيلو ومسافة لأننا أرغمناه على أخذ 6 خانات فقط، وبالتالي لن يكمل بقية النص. مسج H2 أعطى رسالة my name is أشرف شلبي. أعطى مسج B my name is ثم ترك مسافة كبيرة نتيجة ال VB تاب ثم أشرف شلبي. إذا نستطيع أن نستخدم ال VB تاب لترك مسافات كبيرة، الزائد والأند لنربط أكثر من نص مع بعضهم البعض ونضعهم بجانب بعضهم البعض. نستطيع في الدم في التعريفات أن نربط أو نحدد عدد معين من الخانات للمتغير. نأتي للكود الثاني. في هذه الورقة عندي الاسم الأول والاسم الثاني والاسم الثالث لمجموعة من الأشخاص أو الموظفين، وأنا أريد في هذه الخانات أن أقوم بتجميع هذه المسميات بحيث يصبح الاسم هنا كاملا. dim I as integer متغير يبدأ من 5 إلى 9. من 5 إلى 9. next I ماذا يفعل في هذه الدوارة؟ range if I range if عمود if وقيمة الI المتغيرة if تصبح في الأول F5. قيمة ال F5 تساوي range C5 زائد علامات تنصيص مسافة. عندي أترك فراغ ما بين الكلمة والكلمة، ووضعت الشرطة السفلية لأنني أكمل في سطر تالي وهو يجب أن يكون سطر واحد، زائد رينج D5 زائد مسافة زائد رينج
E5 next I ويكمل. نفس الكود ممكن أن أقوم بتنفيذه بشكل آخر عن طريق استخدام الأكتف سيل أوفست 0 3 و-2 و-1. نفس الطريقة استخدمنا هذا قبل ذلك. سأقوم بتنفيذ هذا الأمر. نجد أنه قام بتجميع الاسم كاملا في عمود الإف. إذا استخدمت الزائد أيضا في تجميع الكلمات مع بعضها البعض. نأتي إلى هذا الكود. استخدمت في هذا الكود شاشة الإيميديا. سوف أنفذ ونرى الفرق. أعطاني رسالة خطأ. أين الخطأ؟ هنا. لماذا؟ debug print A ما بين علامات تنصيص زائد 5 ما بين علامات تنصيص. إذا نص مع نص فوضع A5. نص بجوار نص. debug print 2 ما بين علامات تنصيص and 5 ما بين علامات تنصيص. نص ونص فوضع الاثنين بجوار بعضهما البعض. في الحالة الثالثة كتبت 2 زائد 5 بدون علامات تنصيص، وبالتالي فهم أن هذا رقم وهذا رقم، ف2 زائد 5 7، وبالتالي وضع 7. عندما جئت في السطر الأخير وضعت debug print A نص زائد 5 بدون علامات تنصيص، أي رقم زائد نص مشكلة، وبالتالي أعطى خطأ. ممكن علاج هذا باستخدام كلمة CSTR قوس إغلاق القوس. نلاحظ أنه وضع ال A وبجوارها ال5 لأنني قمت بالCSTR بتحويل أي شيء داخل الأقواس إلى نصوص. إذا استخدمت دالة CSTR أو Convert to String لتحويل أي شيء تضعه داخل الأقواس إلى نص، وبالتالي أستطيع أن أقوم بعمل الكونكاتينيت أو التجميع ما بين النصوص بعضها البعض. نأتي إلى هذا الكود dim RNG as range. إذا هنا قمت بتعريف متغير على أنه object، على أنه عنصر، على أنه range نطاق. ثم C تساوي علامات تنصيص فاضي فارغ. إذا متغير C فارغ. جئت هنا وقلت for each لكل نطاق range إن في هذا الإطار أو هذا النطاق الكبير اللي هو range active cell، وليكن مثلا هذه الخلية active cell إلى active cell end XL to right، يعني إلى النهاية، إلى آخر كان في النهاية. في كل هذا النطاق لكل خلية في كل هذا النطاق ماذا تفعل؟ اجعل السي المتغير سي يساوي سي الحالية اللي هي لا شيء and range value قيمة الخلية الآتية and VB تاب ومسافة، والبي اجعلها تساوي بي في البداية لا شيء and range dot value النطاق الخلية الحالية and VB new line. VB new line سطر جديد. VB تاب استخدام التاب المسافة الكبيرة. next range القيمة التي بعدها القيمة التي بعدها القيمة التي بعدها، ثم اعرض ذلك في مسج بوكس ومسج بوكس. ما نريده هنا أن نقوم نأتي في هذا النطاق لكل خلية من هذا النطاق احضر قيمة الخلية فسيأخذ أحمد، ثم تاب، ثم يترك مسافة، ثم يضيف عليها سامي، ثم يترك تاب، ثم مسافة، ثم يضيف عليها مرسي، ثم تاب مسافة، ثم يضيف عليها أحمد سامي مرسي، ثم تاب مسافة، ثم يضيف عليها 3 4 3. إذا جمعت جميع هذه الخانات في السطر الواحد لأظهرها في مسج بوكس. لنرى في الحالة الثانية ب أحمد
سامي مرسي أحمد سامي مرسي 3 4 3. وضعها كل واحدة في سطر، كل واحدة في سطر، لأن استخدمت في بي نيو لاين. إذا في الخلية الحالية إلى آخر سطر، إلى آخر نهاية السطر، قام بأخذ كل خلية في هذا النطاق وقام بتنفيذ هذان الأمران عليها. الأول يجمعها وما بينهما التاب، والثاني يجمعها وما بينهما نيو لاين، سطر جديد، ثم يظهرهما في مسج بوكس. أنا أريد أن ألغي هذا ونرى ماذا سيحدث هنا. وألغي هذا الكود وهذا الكود. for each range، في كل خلية أو نطاق في n في النطاق الكبير هذا في الأكتيف سيل حتى النهاية، إذا كان الأبر كيس الحرف العلوي ليفت من الناحية اليسار للقيمة أول خلية، يبقى أول خلية من الكلمة تساوي A كابيتال. إذن في الديباج هنا اطبع هذا الريتش. نلغي المسج بوكس ونرى ماذا سيحدث عند التعامل مع هذا الكود. أحمد سامي مرسي، أظهر هذا وأظهر هذا فقط. لماذا؟ لكل خلية في هذا النطاق إذا كان الحرف الأول A كابيتال اظهره في شاشة الإيميديا أو اطبعه في شاشة الإيميديا. نأتي إلى هنا، سوف أقف على الأكتيف سيل، هذه هي الأكتيف سيل بالنسبة لي الآن، وأنفذ هذا الأمر مرة أخرى. أعطاني الهجري. لماذا؟ لأن بدر تبدأ بالبي، اف فيصل اف، الهجري تبدأ بالإي كابيتال فوضعها، وهنا تبدأ بالبي كابيتال، وهنا 3 3 4 3، فلم يظهر إلا الهجري. بهذا نكون قد وصلنا لنهاية حلقة اليوم، وإن شاء الله في الحلقة القادمة سنكمل أيضا التعامل مع النصوص. نراكم على بركة الله.